السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم في قناة عالم نائمة أم التوأم. فيديو جديد على القناة اليوم إن شاء الله، وبسم الله غنعرفوا بواحد المحل اللي هو جديد عاد حل، فيه مجموعة من الملابس والأثواب للصغار والكبار، واللي بغات أي حاجة تتواصل معايا عبر التعليقات ونبداو إن شاء الله. بسم الله. اذا كما كتشوفوا هنايا عندنا الاثواب، يعني من انواع الاثواب اللي خرجت جديدة يعني ديال 2023. غادي نبداو بهاد الملابس هادو. هنايا عندنا بيجامات ديال البنات، سواء عندنا les tailles يعني تاع الصغار وعندنا les tailles ديال الكبار. المهم اللي بغات شي حاجة وبغات تعرف الثمن تواصل معايا عبر التعليقات وغادي نقولها الثمن. عندنا هاد السراول هادو ديال القطن اللي كيجيو تحت السراول سخونين ديال فصل الشتاء. عندنا هاد التقاشر هادو هنايا ديال الرجال وديال النساء، تاع الولاد وديال البنات. الثمن رخيص بزاف، 5 دراهم. وعندنا السراول ديال الصوف، وعندنا هنايا كذلك بيجامات ديال الكبارات. وعندنا هنايا هادو كما تشوفوا الكولونات ال simple هادي اللي في الكحل، والكولونات اللي يكونوا هنايا فيهم الورد هكا مديكوريين. وعندنا كذلك السراول ديال الجين نتاع الولاد وديال البنات، هنا على حساب les tailles. المهم على حساب 14 عام لتحت هكا، 14 13 وهكذا. والنوع زوين يعني بالنسبة لهذا الجين هذا. عندنا هنايا les foulards ديال النساء، الثمن ديالهم 50 درهم بجميع الالوان، كيجيو مع الجلالب وهذا ومع التقشايط مع الاخر les foulards. المهم على حساب الجلابه اللي كتلبسي. عندنا هاد les tenues هنايا تريكويات كذلك ديال الولاد هما معلقين. عندنا قلنا لكم الاخر يعني داكشي كلشي منوع. نجيو هنا البيجامات هادو ديال البنات الصغارات، شوفوا بالالوان زوينين بزاف، يعني هذا الخضر والترابي ال bleu marine، الالوان زوينين بزاف. عندنا هنايا عاود تريكويات ديال الولاد، وكذلك بعض البيجامات هنايا كل وحده والثمن ديالها. عندنا هنا الجلابيب اللي هما واجدين يعني بالالوان كما كتشوفوا زوينين، في ال rose، في ال vert، grenat، bleu marine، جميع الالوان تقريبا. عندنا كذلك هاد les tenues هنايا اللي معلقين. وعندنا غادي نمشيو للاثواب. اذا بالنسبة للاثواب عندنا هنايا اثواب شتوية زوينين كاشمير، كاين المليفه وكاين الكريب. هادو مليفه فيها شي خطوط هكذا رقاق، يعني نوع جديد. وعندنا المليفه اللي هي simple بجميع الالوان كما كتشوفوا هنايا. وعندنا هنايا جوهره، بالنسبة لهاد الجوهرة عاد خرجت يعني زوينة بزاف وفيها الالوان اللي بغيتي. عندنا هنايا الكريب، بالنسبة للكريب تقريبا جميع الالوان كما كتشوفوا هنا، الازرق بالانواع ديالو، سواء ال bleu ciel ولا bleu marine. كذلك بالنسبة للالوان الترابيه زوينة بزاف، والالوان pistache. هادو الاثواب ديال اللباسات ولا قنادر اللي بغات دير بلا لباس ولا قنادر يعني، والثمن ديالهم راه مناسب. نشوفوا هاد الالوان، هاد اللوينات زوينين بزاف، ديكورات زوينين. وعندنا هنايا هذه المليفه الجديدة اللي عاد خرجت ديال 2023، يعني مليفه وهي فيها خطوط هكذا مدوري مذهبين، سلوكه مذهبين، كيجيو يعني كتجي في الجلابه زوينة بزاف. والالوان اللي راكم تشوفوا فيهم هنايا، الالوان الباج ترابي، تقريبا جميع الالوان. هنا عندنا المليفه المطروزه، هذه اخر عاود حاجة خرجت، هي المليفه المطروزه بلا ما غادي تطرزي ولا يعني الطرز راه موجود بعدا فيها. كذلك الالوان زوينين كما تشوفوا هنا، ال vert pistache، وعندنا ال bleu ciel، عندنا ال grenat، عندنا جميع الالوان. كذلك هنايا المليفه ال simple. الالوان هنايا، جميع الالوان، بالازرق، بالاخضر، بال pistache، تقريبا جميع الالوان. هنا الفوق كما تشوفوا عندنا جوهره عندنا هنايا. اشكال هذه جوهره، حتى هذه اللي في الكرونه، هادشي الستر كامل جوهره، ديك رخيصة شوية، ثمن يعني مناسب. وعندنا هنايا جوهره ديال التكشايط، هنايا بجوج ديال ممكن التحتية والفوقيه، يعني الوان زوينين، l'orange، ال vert، bleu ciel، كرونه، موف. وهذه كذلك جوهره، هذه جوهره خفيفة وزوينه وما تبينش، يعني تقدري ديريها بوحدها بلا تحتيه. عندنا هذه جوهره اخر ما كاين، جوهره هذه اللي عندها هذه الاخر اعراض وفي الالوان زوينين. وعندنا هنايا بعض الشيلان، الشال كل حاجة وثمنها، يعني كاين 30 درهم، كاين تاع 20 درهم. عندنا هنايا بيجامات تحتيين، يعني short و sous-vêtements، يعني كاين اللي ملولين وكاين اللي simple، كاين اللي بالالوان عفوا وكاين اللي simple. هنا الثمن ديالهم راه مناسب، شي 30 درهم كيديروا. مليفه المطروزه، يعني نوري لكم، نحاول ما امكن نوري لكم جميع الملابس والاثواب اللي كاينين في هذا المحل هذا. اللي بغات تعرف المحل فين جاي، ولا الاثمنه، ولا النوع ديال اللباس اللي بغات، ولا النوع ديال الثوب، ولا تواصل معايا عبر التعليقات ان شاء الله وغادي نجاوبها. بيجامات زوينين، بينوارات، peignoir شتوي تاع البرد البنات، بيجامات في الموف زوينين، ال rose، كرونه، يعني كل حاجة وثمنها هنايا. وهنا نكونوا نهينا هذا الفيديو، والى فيديو قادم ان شاء الله. ولا عجبكم هذا الفيديو نزيدوا معكم فيديوهات اخرى بهذا النوع. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.